السلام عليكم شباب، يا رب ألف خير. اليوم محاضرتنا شوية تختلف، راح نرجع للكتاب وراح ناخذ في قطعة من صفحة 39 بالكتاب. الكتاب كله راح أنزله، هو 160 صفحة تقريبا. وراح أنزل لكم هذا اللي راح نقرأه إذا صادفتوا صعوبة بالتحميل، فراح تشوف مقطع فيديو ورابط الحضور ويا هاي الصفحات اللي جاي تشوفوها. فعنوان اليوم يقول The World's Top Conspiracy Theories. conspiracy معناها مؤامرة، theories نظريات، يعني أعظم نظريات المؤامرة بالعالم. أول نظرية هي أول حدث شجع هذه النظرية هو The Death of Diana، موت الأميرة ديانا أميرة ويلز بالمملكة المتحدة. يقول The first Diana conspiracy site، أول موقع إلكتروني يحكي عن نظرية المؤامرة بموت الأميرة ديانا appeared on the internet، ظهر على الانترنت in Australia، في أستراليا only hours after her death، ساعات بعد موتها، ب 31/8/1997. Since then an estimated 36,000 Diana conspiracy websites، منذ ذلك الوقت حوالي 36,000 موقع إلكتروني يحكي عن المؤامرة have been set up، يعني تم إنشاء 36,000 موقع إلكتروني. breathtaking by anyone's standards، يعني فشي خاطف للأنفاس بكل المعايير. hypotheses، فرضيات، range from pure James Bond، it was an M16 plot to protect the monarchy، to force it was a fiendish murder plot thought by the world's florists to sell plots of flowers. يقول hypotheses الفرضيات امتدت من يعني فشي مستوحى من مسلسلات أو من أفلام جيمس بوند. يقول it was an M16 plot أيضا معناها مؤامرة أو يعني فشي مدبر to protect the monarchy، يعني حتى يحمي الملكية إنهم عايشين بملكية. to force يعني تمثيلية. يقول it was a fiendish murder plot thought by the world's florists. fiendish معناها فشي شيطاني. thought by the world's florists، يعني florists يعني ذول اللي بيبيعون الورود. to sell a lot of flowers، يعني الشركات اللي تحاول تبيع ورود قتلوها حتى بوفاتها الناس تشتري كثير ورود وتخلي على قبره. شوف هذه النظريات. يقول and most popular of all، وأكثر وحدة شائعة، ديانا Princess of Wales isn't dead at all، يعني ما ماتت. that terrible car crash in Paris، هذا حادث السيارة باريس was an elaborate hoax to enable the princess and duty-fied to fake their own death so that they could live in blissful isolation for the rest of their lives. يقول هذا elaborate hoax يعني خدعة متقنة to enable the princess حتى تمكن الأميرة، و duty-fied هذا البوي فريند مالتها to fake their own death، يعني يصنعون الموت، يقولون احنا متنا so that they could live in blissful isolation حتى يعيشون بهناء معزولين for the rest of their lives ببقية حياتهم. Subscribers to this story say that Diana was fed up with the intrusions into her private life. اللي يصدقون هذه الرواية قالوا إنه ديانا كانت مليانة أو كانت مرهقة بالتدخلات intrusions، التدخلات into her private life بحياتها الخاصة and used the wealth، واستخدمت الثروة and resources الموارد of the Fayed family عائلة صديقها to fake her death حتى تصطنع موتها. and now she and Duty صاحبها are living on a small tropical island، وحاليا هي وصديقها يعيشون في
جزيرة استوائية. Communicating with her sons by satellite video conferencing. ودها تتحاور مع أولادها افتراضيا بالفيديو، يعني تستخدم الفيديو. Thinking about it think about it يعني يقول فكر بهذا الشيء. They say we never actually saw her body did we؟ هم لأنه اللي يصنعون هذه المؤامرة يقولون إحنا أبدا ما شفنا جثتها. يقول you don't buy into any of these theories. يقول أنت ما تصدق أي واحدة من هذني النظريات. Don't worry لا تخاف. There are plenty more to choose from. يقول لك كثير حتى تختار من هذه النظريات. For example, Paul Burrell, Diana's former butler. مثلا هذا Paul Burrell هذا كان كبير الخدم. butler هو كبير الخدم بالقصر. Claims that the princess predicted her own death. إنه الأميرة تنبأت تنبأ بموتها in a car crash. يعني هي تنبأت بموتها بحادث سيارة. Apparently على ما يبدو she was so frightened يعني كانت خايفة that 10 months before her death 10 أشهر قبل موتها she wrote to Burrell كتبت له saying that a plot مؤامرة was being hatched الكلمة وحدها البيض يفقس يعني hatching يعني البيض يفقس بس هي هذه الكلمة معناها إنه فشي جاي يدبر نفس الفكرة مال التفقيس يعني راح يفقس فشي يدبر by a member of royal family بأعضاء من الأسرة الملكية and her car's brakes إنه بريك سيارتها would be tempered يعني تلعب and she would suffer serious head injuries وهي راح تصير عندها ضربة بالرأس and all of this so that the Prince of Wales زوجها كل هذا ده يصير حتى زوجها اللي هو Prince of Wales could marry again يزوج مرة ثانية لأنهم عندهم بالديانة مالتهم ما يصير واحد ياخذ اثنين إلا تموت زوجته أو يطلق. These theories multiply يقول هذه النظرية تتضارب because it is so hard for us to believe that a princess يقول هذه الرواية تتضارب لأنه من الصعب أنه إحنا نصدق أنه أميرة with all her wealth and bodyguard كل ثروتها وحراسها الشخصي could be killed by something ممكن أن تقتل by something as arbitrary and mundane. arbitrary يعني عشوائي mundane يعني تافه as a traffic accident كحادث سيارة. psychologically نفسيا we need conspiracy theories. احنا دائما نحتاج نظريات المؤامرة نسويها to make the tragedies حتى نسوي فد شيء مثير للشفقة والمأساة of life more bearable يعني حتى نوحي أنه هذه الأمور صارت وأنه هذه الأمور يعني احنا دائما نحتاج نظرية المؤامرة بالحالات اللي تصير بها حوادث أو فد شيء غامض. and the internet helps feed the global paranoia. والإنترنت هو نفسه يساعد أنه يغذي هذا البارانويا يعني جنون الشك. يعني دائما الإنترنت هو يغذي هذا الشيء. اللي يطلبه من عندكم هو أنه أنتم كل واحد يسوي يكتب الكلمات اللي ما فهمها ويفهم الفكرة الأساسية. يعني يسوي مثل القاموس ويكتب شنو الكلمات اللي ما فهمها. راح أكتب لكم تعليمات أكثر بصفحة جوجل كلاس روم. شكرا.